السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة العائلة للصحة والمتعة. نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة اليوم فأنا غادي نقدم لكم واحد الحالة بثلاث طبقات أو ما يسمى حالة المرايا. بالنسبة للمكونات فأنا عندي هنا جوج بيضات. بالنسبة للسنيدة فأنا عندي 7 المعالق كبار ديال السنيدة ما عامرينش بزاف، ما يعادل 100 غرام. بالنسبة للدقيق الأبيض أو الفورس فهي 8 المعالق كبار كذلك ديال الدقيق الفورس ما يعادل 100 غرام. بالنسبة هنا عندي قشور ليمون حامض، ليمونة واحدة إلى 2، قبصة ديال الملح، زيت نباتية عندي 8 المعالق كبار ما يعادل 60 مليلتر، 8 المعالق كبار ديال عصير الليمون الحامض أو عصير الحامض ما يعادل 60 مليلتر، وخمارة الحلوى ما يعادل 8 غرام. ندوزو دابا على بركة الله للطريقة ديال التحضير ديال الجينواز. بالنسبة للفران فأنا شعلته باش يسخن، وندوزو دابا على بركة الله. اول حاجه فانا غادي ندير البيض، وغادي نزيدو عليه السنيده، غادي نطربو مزيان. يمكن لكم ديروا الطراب اليدوي او لا الطراب الكهربائي او كذلك العجانه. كيف ما شفتوا معايا فانا طربته حتى حصلت على شكل كريمه. دابا غادي نزيد عليه الزيت النباتي، نزيد عليه عصير ديال الحامض، نزيد عليه قشور ديال الحامض، بالنسبه للدقيق فانا نزيد عليه هذه الخماره هذه، وغادي نزيد عليه الملح، غنخلطهم وغنبدا نزيدهم بشويه بشويه على الخليط. فمن بعد ما طربته مزيان يعني ما بقاوش هذوك الحبيبات ديال الدقيق، دابا غادي ندوز نديرو في المول اللي غادي ندخلو الفران. بالنسبه للمول فانا سبق ليا دهنته بالزيت وشويه ديال الدقيق الفورس. وبالنسبه للفران فانا قبل ما نبدا نصاوب او نحضر الكيك جينواز فانا شعلت عليه. كيف ما شفتوا معايا دابا غادي ندخلها للفران مسخن من قبل وردوا معاه البال فهي دغيا تطيب ونرجع لكم من بعد. كيف ما شفتوا معايا فالكيك الجينواز فهي طابت، فهي دغيا تطيب، خاصكم تردوا معاها البال كل واحد على حساب الفران ديالو. بالنسبه للفران ديالي خدات ليا تقريبا 15 دقيقه. دابا ندوزو نحضروها، نخليها تبرد وندوزو نحضروا جميع الطبقه اللي غنديروا من الفوق منها اي الطبقه الثانيه. بالنسبه للمكونات ديال الطبقه الثانيه فانا عندي 200 غرام ديال الفريز او اي فاكهه متواجده عندكم، عندي نصف لتر ديال الحليب او ما يعادل 500 مليلتر. بالنسبه للسنيده فانا عندي 4 المعالق كبار ما عامرينش بزاف ما يعادل 60 غرام. هنا عندي 5 المعالق ديال نشا الذره ما يعادل 70 غرام، وعندي جوج ساشي ديال فلون فاني. بالنسبه اللي تيتخلط اي كل وحده فيها تتخلط بنصف لتر ديال الحليب.
ندوزو دابا على بركه الله الطريقه. تناخذ كاس ديال الطحانه، تنعمل فيه هاد الفريز هذا، نزيد معاه شويه ديال الماء، تقريبا 100 مليلتر ديال الماء باش نطحنو، ومن بعد نصفيه. فمن بعد ما طحنتو ها هو كي تيجي. دابا غادي ندوز نصفيه. من بعد ما صفيتو فناخذ واحد الاناء، غندير فيه واحد شويه ديال الحليب، غنزيد السنيده، غنزيد عليه النشا، غنزيد عليه البلون، ونحاول ندمج هاد المكونات هادو. نزيد الكميه ديال الحليب المتبقيه، ونزيد عليهم هاد الفريز، دابا غادي ندوز نديرهم على فوق البوطه باش يطيبوا ليا. فبالنسبه للعجين كيف ما تشوفوا معايا، فهو تيجي رقيق ما تيجيش غليظ. شوفوا كيفاش يجي. دابا غادي نعاود نردو. انا هكا وجدته، غير نقدموه ونحيدوه من اللاطه هذه يجينا سهل. كيف ما شفتوا معايا راه عقاد، خاصكم دغيا تخويو فوق الكيك قبل ما يجمد. فهو جا بحال دايرين فيه الشوكولا، بحال اللون ديالو جا فاتح. كما شفتوا معايا ها هو كيف جا. دابا نخليه حتى يبرد شويه وندخلو للثلاجه باش يتجمع، ومن بعد نحضروا الطبقه الاخيره الثالثه والاخيره. من بعد ما جمدات لينا الطبقه اللي درناها في الثلاجه، غندوزو نحضروا الطبقه الثالثه المتكونه من نصف لتر من البرتقال، ما يعادل 500 مليلتر. هنا بالنسبه للبرتقال فانا تنذوقو، الا كان حلو فانا تندير فقط 2 معالق كبار ديال السنيده، وكل واحد على حسب الذوق، مع 2 معالق كبار ديال النشا، مع 2 ساشيات ديال الفلون. بالنسبه فانا مستعمله الفلون ديال الليمون، فيمكن لكم تستعملوا فلون ديال الفاني الا ما كانش متواجد عندكم. فكيفاش هو عقاد. دابا انا غنحاول نبردو شويه. دابا انا حيدتهم فوق البوطه، غادي نحاول نبردو شويه، عاد نخوي على الطبقه الثانيه ديال الكيك، وتخوي غير بشويه حيت باقي سخونه. وبالنسبه لليمون فيلاه تعصروه، عاودوا صفيوه في الصفايه باش يتحيدوا هذوك القشوره.
ها نتوما كيفاش تجي. دابا نخليها حتى تبرد شويه، يتحيد لنا داك الباغ وندخلها للثلاجه تبرد، وملي توجد نرجع لكم. كيف ما تشوفوا معايا فالكيك بثلاث طبقات او حل المرايا فهي وجدات، فهي تجي زوينه كيف ما تشوفوا معايا. نتمنى انكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديروا جيم وتبارطاجيو الفيديو مع الاصحاب ديالكم والاصدقاء ديالكم، وكذلك الا كنتو مازال ما اشتركتوش فاشتركوا بالضغط على الزر الموجود تحت هذا الفيديو هذا. بالصحه والراحه، خليتكم على خير.